السلام عليكم الشباب. غادي نكمل الكوريكسيون ديال ليكزام. دابا ساليت من الكيستيون دو كور دوز لو بروبليم شنو عندي سوا ار اور اكس y زد ان غوبير غاليليان. ملي كنسمع غوبير غاليليان راه غوبير فيكس دو باز اورتونورمي ديريكت اي جي كا. لا باز اورتونورمي ديريكت شنو تيعني؟ اورتو تيعني بلي اي عمودي على جي عمودي على كا، نورمي على الموديل اي كيساوي موديل جي كيساوي موديل كا، ديريكت لا برودوي فيكتوريال راه صحيح في لو سونس ديريكت. اي فيكتوريال جي تعطيني كا، و جي فيكتوريال تعطيني اي، و كا فيكتوريال اكس تعطيني جي او زد. et l'axe vertical ascendant عطاني زيد هو l'axe vertical dans son plan horizontal OXY. هو البلان اللي عمودي، l'axe اللي عمودي على البلان OXY. un axe OX1 tourne autour de l'axe OZ. un axe OX1 ها هو OX1 كيتورني ليا، كيدير روتاسيون تورن اوتور كيدير روتاسيون على او زد. باغ اكزومبل هذا هو البلان ديالي، وهذه هو او اكس كيدير روتاسيون. هذا هو او اكس، هذا او اكس كيدير روتاسيون على زد. زد خارج الفوق كيدير لها روتاسيون، ماشي يدور عليها، كيدير روتاسيون كومبليت افيك ان فيتيس انغولير بسرعه زاويه كونستانت اوميغا. عطاها ليا ان تيج تي، عطا عندي واحد تيج تي هي عاطيها ليا. ديكستريميتي او 1 عندها الطرف او 1، ديكستريميتي او 1 فيكس orthogonalement مفيكسيا عموديا سيغ لاكس او اكس 1، مفيكسيا عموديا على لاكس او اكس 1، عموديا على لاكس او اكس 1، عموديا على لاكس او اكس 1. فواغ لا فيغ عندنا ريست كونستامون دون لو بلان هوريزونتال، كتبقى في البلان هوريزونتال اللي هو او اكس y، يتورن اوتور وكدور على لاكس او زد على فيتيس انغولير كونست اوميغا. لا فيتيس انغولير راه عطاني لونغل ديالها هي لونغل في، والفيتيس انغولير هي اوميغا تي. ان بوين ام دو ماس ام، واحد البوين ام عندو لا ماس ام، اي ا سي جي تي ا سو ديبلاسي سون فروتمون، كيديبلاصا لو تيج. هاد البوين ام كيديبلاصا لو تيج تي سيغ لا تيج تي سون فروتمون دو احتكاك. إلي ليي او بوين او 1 ومربوط البوين او 1 با ان غوسور دو ريدور، مربوط بواحد الريسور بروسور بنابيض. الريدور ديالو كا 6، هاديك الصلابه ديالو كا، ايدو لونغور ا فيد، واللونغور ديالو ا فيد الى نابض. ملي كنحيدو من ديك لاماسي كتكون منتقل ليه اللونغور ديالو ا فيد هو ال زيرو. بوغ لي جي دي موفمون دي بوين ام اون كونسيدير لو روبير او اي جي كا كوم روبير ابسولي. ملي كنسمى روبير ابسولي ولا فيكس ولا غاليليان، راه روبير كيكون فيكس. اي لو روبير ليي على تيج، والروبير ليي على تيج، الروبير اللي مربوط مع لا تيج في او 1 لي او تيج هو ار 1. لوريجين ديالو هو او 1، وعارف لي لا باج الجديده ديالو هو او او في راه غاديه مع البلان. وشنو تاني؟ وعندي كا عموديه او فيه لا باز سيلندريك كوم روبير غولاتيف. روبير غولاتيف ولا نون غاليليان ولا موبيل كيتحرك مع البوين ام. او اكس 1 لونغ اللي بيناتهم هي في كتساوي اوميغا تي. او 1 كيتحرك ليا، او 1 كيتحرك بفيتيس هي في 0 تي بارابور او تي هو لو طون. او 1 ام كتساوي ار او في، عطاوها ليا او 1 ام عاطين ليا هي ار او في، la force de rappel exercée par le ressort sur le point M donnée par FR. la force ديال l'exercice ديال الرابيل اللي exercé عطاني الفورميل ديالها FR هي موان كا ار موان ال زيرو. la réaction de la tige sur le point M est notée R. la réaction الاحتكاكات، l'accélération de la pesanteur كتساوي ل جي هي موان جي توجد هابطة لتحت شدة الثقل. dans la suite toutes les grandeurs vectorielles doivent être exprimées dans la base euro اف. هذه مهمة توجور كتلقاها في اي اكزام ديال الميكانيك، توجور كيعطيك ديك لا باز اللي تخدم عليها. داكشي كامل اللي غادي اكسبريمي خاص يكون في هاد لا باز اورو اف وكا. هادشي مهم.
لي تيت سينيماتيك. غنبداو في لي تيت سينيماتيك. لي تيت سينيماتيك قال لي فيريفي كو اوميغا دو ار 1 بارابور ايكال في بوان ك كتساوي اوميغا ك. ديك الغولاسيون اللي كنا ديمونطري عليها في السينيماتيك شنو قلنا؟ ديريفي ديال واحد الفيكتور كيلكونك دي ا بارابور ار شنو هي؟ هي دي ديال ا سير دي تي بارابور ار 1 بليس اوميغا ديال ار 1 بارابور ار فيكتوريال داك الفيكتور ا. ميم شوز غادي نطبقو هنا، غناخدو الفيكتور اورو. هادي الكيستيون اشنو قال لي؟ قال لي نبين راه هاد الميثود كديمونطري على ما تحطش لي ديريكت فيريفي كو اوميغا دو ار 1 ايكال في بوان ك. دابا غنمشي ناخد دي ديال اورو على دي تي، سوا تاخد اورو ولا تاخد او في اللي عجبك، ما تاخدش غير ك. عندك فيكس في ار وفيكس في ار 1 ديال الشعار ديال اورو بارابور اورو بار ار هي دي ديال اورو على دي تي بارابور ار 1 زائد اوميغا ديال ار 1 بارابور ار فيكتوريال. الفيكتور اللي خديت هو اورو. الاشتقاق ديال اورو بالنسبه للزمن هذه خاص تكون عرفتيها، عرفتي الديمونستراسيون وعقلتي عليها. شنو هي؟ هي في بوان هي في بوان او في الاشتقاق ديال اورو وسط ار 1. ار 1 شنو لاباز ديالو؟ شنو هي لاباز؟ لوريجين ديالو هو او 1، لاباز ديالو هي او ار او في ك. اورو او في راه لا باز ديالو راه ليه ار 1 كيتحرك مع البوان ام، ولكن ام راه كتحرك مع لا باز دونك راه كيتحرك مع الروبير، دونك راه ما كيتحركوش، راهم فيكس في الروبير ار 1 كتمشي لزيرو. بقات عندي اوميغا ديال ار 1 بارابور ار فيكتوريال اورو. اشنو تنعرف انا؟ عندي اورو وعندي او في وعندي شنو؟ وعندي ك. شنو كنعرف على او في؟ او في شحال كيساوي؟ اورو راه هي او في فيكتوريال ك، او في هي ك فيكتوريال اورو. راه قلنا غوبير ديريكت اوتونومي ديريكت، دونك او في شنو غتساوي؟ غتعطيني هي ك فيكتوريال اورو. هي ك فيكتوريال شنو؟ فيكتوريال اورو. غادي نجي نعوض بها في بوان او في شنو هي؟ قلنا راه هي ك فيكتوريال اورو. شحال كيساوي؟ هادشي هي اوميغا ديال ار 1 بارابور ار فيكتوريال شنو؟ فيكتوريال اورو. فيكتوريال اورو غتمشي اورو مع اورو مع البرودوي مع الفيكتوريال بطبيعة الحال. شي حاجة فيكتوريال شي حاجة كيتساويو، دونك داكشي اللي قدام اورو هنا عندي اورو والفيكتوريال مع الفيكتوريال، دونك راه في بوان ك شنو هي؟ في بوان ك شنو هي؟ راه هي اوميغا ديال ار 1 بارابور ار، وهي ديمونطريت عليها. وعندنا دونك اوميغا دو ار 1 بارابور ار شنو هي؟ هي في بوان ك، وفي راه عاطينا لي شحال كتساوي، في راه هي اوميغا تي، في هي اوميغا تي. دونك اوميغا تي بوان شنو هي؟ سويفون ك شنو غيعطيني؟ الاشتقاق ديال اوميغا، الاشتقاق ديال اوميغا تي بالنسبة للزمن راه هي اوميغا. دونك انا حليت دونك اوميغا دو ار 1 بارابور ا شحال شنو هي؟ راه هي اوميغا سويفون ك. وانا حليت المشكل ديمونطريت لي عليها وفيريفيتها بالكيستيون دو شنو قال لك؟ كالكيلي لا فيتيس ريلاتيف. هذا توجور اللي قال لك ديمونطري عليه توجور هذه هي اللي كتحط بالنسبه للاس ان. هادشي اللي عندكم نتوما كالكيلي لا فيتيس ريلاتيف. الفيتيس ريلاتيف ديمونستراسيون شنو هي دي ديال او ان ام سيغ دي تي بارابور ار 1. او ان ام راه عاطينا ليا هاي شحال كتساوي؟ هي ار او في، دونك راه دي على دي تي ديال ار او في بارابور ار. الفيتيس ريلاتيف ديال بوان ام شنو هي؟ او في كي دايره في لاباز ار 1. هادشي ار 1 كي دايره، يلا قلنا لاباز ديال غوبير ار 1 شنو هي؟ راه قلنا هي اورو او في او كا. هاد لي فيكتور كاملين الاشتقاق ديالهم بالنسبه ل ار 1 كيساوي زيرو، بحال الاشتقاق ديال اي بالنسبه لغروند ار كيساوي زيرو. الاشتقاق ديال جي هو زيرو، الاشتقاق ديال كا هو زيرو بالنسبه لغروند ار. هادشي شنو غيعطيني؟ الاشتقاق ديال ار شنو غيعطيني؟ هو ار بوان و او في راه كونستانت في الروبير في الغوبير ريلاتيف.
دابا نشوفو لا فيتيس لا فيتيس كالكي لا فيتيس غولاتيف لا فيتيس ديال او ان بارابور ا ار اي لا فيتيس دونطريمون و الفيتيس ديال او ان الفيتيس ديال او ان بارابور ا ار شنو هو هي دي على دي تي ديال او ان بارابور ا ار او ان راه عاطينا ليا شنو هي او ان راه دي على دي تي ديالاش او ان شنو هي راه هي في زيرو في تي فوق كلشي عاطينو ليا كلشي بسيط في زيرو غنخرجوها كونستون الشيقة ديال البرودوي الشيقة ديال تي تبقى عندي تي على دي تي ديالاش ديال تي او بالنسبة لار راه قالوا لي بالنسبة لار هادشي شنو غيعطيني في زيرو اف في جي بريم راه هي اف بريم بلي اف بريم جي بليس جي بريم اف هاكشي اللي غنطبق الشيقة بالنسبة للزمان راه كونستونت زائد تي الشيقة ديال اورو بالنسبة للزمان راه قلناها هي في بوان او في وفي بوان شنو هي اوميغا او في دونك انا حليت المشكل هي في زيرو اورو بليس تي اوميغا او في هادشي اللي كاين هادي هي الفيتيس ديال لوريجين ديال او ان بارابور ا ار صافي هادشي اللي كاين هادشي تطبيق بسيط ديال العلاقات مباشر بغاو الفيتيس دونطريمون ديال بوان ام شنو هي راه هي الفيتيس ديال او ان بارابور ا ار ديمونطي لنا هادشي بليس اوميغا ديال ار ان بارابور ا ار فيكتوريال شنو فيكتوريال او ان ام الفيتيس ديجا لقيناها ديال كتبها ديال او ان بارابور ا ار بليس اوميغا راه لقيناها اوميغا الفيكتور انستانت ديال الروتاسيون لقينا هو اوميغا سويفون كا فيكتوريال او ان ام راه عاطينو ليا او ان ام فين هو او ان ام هي ار او في فيكتوريال ار او في الكالكيل ديال برودوي فيكتوريال حنا شنو كنعرفو لا اورو او في و كا باز ديريكت اورو فيكتوريال او في راه هو كا او في فيكتوريال كا هو اورو و كا فيكتوريال اورو هو او في الا مشيت في هاد لو سونس الا مشيت في لو سونس انفيرس كنضرب في واحد الموان اورو فيكتوريال كا هي موان او في كا فيكتوريال او في هي موان اورو و او في فيكتوريال اورو هي موان كا صافي هادشي اللي كاين الفيتيس ديال لوريجين ديجا حسبناها حتى الاخر نكتبها بليس اوميغا و ار كا فيكتوريال او في هي كا فيكتوريال او في مشيت في لو سونس انفيرس دونك غتولي عندي واحد موان اورو صافي هادشي اللي كاين والفيتيس ديال لوريجين راه قلنا هي في زيرو في زيرو سويفون اورو بليس في زيرو تي اوميغا او في موان اوميغا دو ار اورو دونك الفيتيس دونطريمون ديال بوان ام شنو هي نعمل باورو هي في زيرو موان اوميغا ار سويفون اورو بليس في زيرو تي اوميغا او في توجور تفيريفي هادشي شحال انت غيخدم بيه من بعد راه مهم الا غلطتي في هادشي راه غيمشي لك اللي غيجي من بعد في زيرو اوميغا بالنسبه لهادشي ما كيخدمش بيه من بعد لي زاكسيليراسيون اللي يخدم بيه من بعد المهم تفيريفي باش ما يضيعوش لك النقاط في زيرو تي اوميغا او في صافي هادشي اللي كاين دابا نشوفو الكيستيون اللي غادي يجيو من بعد انا ودوه جاوبنا عليهم الكيستيون 3 كالكي لي زاكسيليراسيون رولاتيف l'accélération d'entraînement و l'accélération de Coriolis نبداو بالاكسيليراسيون رولاتيف اللي هو البسيط 3 l'accélération relative ديال بوان ام شنو هو راه هو المشتقة الثانية ديال او ان ام بالنسبة لشنو بالنسبة لار ان والمشتقة الثانية شنو هي راه هي المشتقة ديال لا فيتيس رولاتيف ديال بوان ام والفيتيس بارابور ار ان بطبيعة الحال l'accélération relative ديال بوان ام شنو هو ديجا لقينا هي دي على دي تي ديجا لقينا الفيتيس رولاتيف شنو هي الفيتيس رولاتيف شنو هي عندنا ار او في دونك فيتيس رولاتيف هي ار بوان او في
هادشي شنو غيعطيني هو اغ سكوند او في. علاش؟ حيت او في راه فيكتور فيكس في ار ان، راه ما كندير الشقاق بالنسبه ليه، راه تيمشي معاه. باغ اكزومبل هذه هي او ار، هذه هي اوغو، وهذا هو الروبير ار ان. ملي كيتحرك ار ان راه هاد لاباز ديالو كتحرك معاه، دونك راه ما كيتحركش بالنسبه لي. الا خليت هاد البلان بحال مرجع، هذا كيتحرك، راه كيتحرك بالنسبه لي، ولكن الا كان تيمشي معاه راه ما كيتحركش بالنسبه لي. بحال شي واحد راكب في الطوموبيل راه كتحرك بالنسبه للشجار ولا بالنسبه للديور، ولكن بالنسبه لي هو الا كان جالس في الطوموبيل راه ما كتحركش بالنسبه لي. هادشي اللي كاين. دابا غنشوفو لاكسيليراسيون دو كوريوليس اللي هو جوج اوميغا ديال اغ ان بارابور اغ فيكتوريال فيتيس غولاتيف. هنا خاصك تبدا ترد البال، الا خطأتي باش تخلص من هاد الاخطاء، حيت كنخدمو بيه هادشي من بعد. لاكسيليراسيون دو كوريوليس اللي رد البال الكالكيل ديال ترد البال كثر، حيت الا خطأتي فيه راه غطيح تخلص من الاسئله اللي غيجيو من بعد. لاكسيليراسيون دو كوريوليس هي جوج اوميغا كا فيكتوريال اغ بوان او في دو فوا اوميغا اغ بوان كاق فيكتوريال او في. حنا شنو قلنا لا باز شنو هي؟ راه عندنا اورو، عندنا او في، وعندنا كا. قلنا الا مشينا في هاد لو سونس لي ديريكت راه اورو فيكتوريال او في، راك هادشي تقدر تفيريفي اورو فيكتوريال او في راه فعلا كيعطيك باغ كالكيل بالغيكل ديال بطريقه باش كنحسبوا البروتوي فيكتوريال. ومن لقينا هذيك العلاقه هذا غنديرو ديريكت، ماشي نهار الامتحان غطيح تحسب فين انت دير ديتيرمينات تحسب. اشنو عندنا هنا؟ عندنا كا فيكتوريال او في. الا مشيت بحال هكذا راه بليس، الا رجعت للور راه موان. كا فيكتوريال او في موان كا فيكتوريال او في هي موان او. هادي لاكسيليراسيون دو كوريوليس ديال بوان ان. دابا نشوفو لاكسيليراسيون دونطريمون. الفورمول ديالها طويله شويه. شنو هي؟ راه هي لاكسيليراسيون ديال او ان بارابور ا، هادي راه هي المشتقه الثانيه ديال او ان بليس اوميغا بوان ديال ار ان بارابور ار فيكتوريال او ان بليس اوميغا ديال ار ان بارابور ار فيكتوريال قوس اوميغا ديال ار ان بارابور ار فيكتوريال او ان. صافي هادشي اللي كاين عندي. لاكسيليراسيون ديال لوريجين هي المشتقه ديال الفيتيس ديال لوريجين، الفيتيس ديال تي على دي تي ديال الفيتيس ديال لوريجين. الفيتيس ديال لوريجين لقيتها هي في زيرو، لقيتها هي في زيرو اورو بليس تي اوميغا في زيرو او في تي اوميغا بليس تي في زيرو تي في زيرو اوميغا او في. شوف هادشي اللي درتو صحيح، تي في زيرو تي اوميغا او في. فعلا هادشي اللي كاين. الاشتقاق ديال هادشي بالنسبه لشنو؟ بالنسبه لار بليس اوميغا. شنو عندي؟ نشوفو اوميغا شحال كتساوي ليا؟ هي اوميغا كا. مني غندير ليها بوان هاد لو تيرم شنو غير الاشتقاق ديال اوميغا كا كيفاش دايره بالنسبه لار. شنو عندنا لا باز ديال ار ان غنسميها الباز اي ان. شنو هي اي و جي و كا. مني كندير الاشتقاق ديال اي بالنسبه لار ان، بالنسبه لار اللي سميتو ار نسميه غير بي، الاشتقاق ديال اي راه هو الاشتقاق ديال كا هو الاشتقاق ديال جي. بالنسبه لهاد الروبير اللي هو ار راه كلهم كيساويو زيرو، ولا باز واحد. شنو هي اورو او في و كا. الاشتقاق ديال كا في الروبير ار ان زيرو، الاشتقاق ديال اورو في الروبير ار ان زيرو، والاشتقاق ديال او في الروبير ار ان راه زيرو، حيت هي لا باز ديالو راه فيكس بالنسبه لي.
دونك هادشي شنو غيمشي الاشتقاق ديال اوميغا كا بالنسبه لكا راه المشتقه سوا في هاد لاباز ديال ار ولا باز ار توجور زيرو، دونك هاد التيرم غيمشي عندي لزيرو. اشنو غتبقى عندي بليس اوميغا، نحسبها دابا باش نقلب الصفحه. الاشتقاق ديال في زيرو هادشي كامل بالنسبه لار في زيرو كونستونت. المشتقه ديال او شنو راه هي في بوان او في، وفي بوان راه هي اوميغا. اوميغا حمت في راه هي اوميغا تي بليس هاد الترم اللي عندي هنا تي كيفاش داير فاريابل، و اوميغا كيفاش داير اوميغا في زيرو و اوميغا في زيرو اوميغا كونستونت نخرجهم. هادي الاشتقاق ديال تي فوا او في، غندير المشتقه الاولى ديال تي غتعطيني ان في او في بليس المشتقه ديال تي بليس المشتقه ديال تي بليس تي المشتقه ديال او في. المشتقه ديال او في هي موان اوميغا او. هادشي اللي كاين عندي، هادشي اللي كاين عندي. المشتقه هي في زيرو او في زيرو كونستانت خرجت، بقى عندي المشتقه ديال او هي في بوان او في، والمشتقه ديال في بوان قلنا هي اوميغا في بليس في زيرو اوميغا خرجناها كونستانت. هنا بقى عندي المشتقه ديال تي فوا او في تي، غندير الاشتقاق المره ديال تي المره الاولى نضربها في او في يعطيني ان في او في موان تي في المشتقه ديال او في بليس ديال تي في المشتقه ديال او في اللي هي موان اوميغا او. صافي هادشي اللي كاين بليس اوميغا. شنو هي اوميغا؟ اوميغا راه هي غونت اوميغا هي بتيت اوميغا كا فيكتوريال قوس اوميغا كا اوميغا كا فيكتوريال شنو او ان ام اللي هي ار. شنو هي ار او في ار او في. غادي نكمل الكالكيل، نقول هادشي في شي ورقه اللي نكمل. نقول هادشي في هاد الورقه. شنو لقينا لاكسيليراسيون دونطريمون شنو هي في زيرو اوميغا او في. غنشر هادي اليوم بليس في زيرو اوميغا او في. هادي كيفاش دايره بحالها غتولي دو فوا منها موان في زيرو اوميغا او كاري اوميغا او كاري اوميغا او كاري في تي اوميغا او كاري في تي اوميغا او كاري في تي في او في زيرو اوميغا كاري تي اورو. هادشي اللي كاين بليس اوميغا كا فيكتوريال شنو عندنا اوميغا كا فيكتوريال ار. غتولي عندي هي ار اوميغا غتبقى عندي كا فيكتوريال او في وكا فيكتوريال او في. شناهي بلاتي نشوف اورو او ان ام واش هي ار او في او ان ام هي ار او في فعلا. دونك غنكمل الكالكيل هنا هادي في زيرو. هادشي غير شنو غادي يعطيني؟ غيعطيني دو فوا في زيرو اوميغا او في موان في زيرو اوميغا كاري في زيرو اوميغا كاري تي او بليس اوميغا كا. هاد اي غنخرجها غتولي ار اوميغا كاري بليس كا فيكتوريال او في. شنو هي كا فيكتوريال او في؟ قلنا هي موان او صافي هادشي اللي كاين. دونك هادشي شنو هو؟ راه هو جوج هنا فيكتوريال، هنا باقا فيكتوريال مسالينيش باقا فيكتوريال هنا كاينه موان. هادشي دو في زيرو اوميغا او في موان في زيرو اوميغا كاري تي اورو موان كا فيكتوريال اورو كا